تبون، شنقريحة، وكل الأوباش اللي معاكم والحثالات اللي معاكم. الشعب الجزائري قاوم وطرد الفرنسيين باش يقرر مصيره، ماهوش يخرج في 2019 ويقول شعب يريد الاستقلال. وراهي كاينه مئات المسيرات وين الشعب يخرج يقول الشعب يريد الاستقلال. الشعب يدي الاستقلال والجنرالات à la poubelle. الشعب هذا ما ضحاش، اجداده وابائه واجداده واجدادهم ما ضحاوش باش تكون عندكم انتم الفيلات بالبيسينات والسيارات اخر طراز والحراسات والبراجات والشركات وال monnaie والدراهم اللي رايحة للخارج والدراهم اللي في الداخل واشكال اللي تجيكم بلا حساب، والناس كاين اللي ما يلقاش واش ياكل. الجزائر ضحاو باش يعيشوا في وطنهم. اول شيء الكرامه، ما يتحقروش ما يتذلوش. ثاني شيء باش ما يجيعوش. ثالث شيء باش يقراوا اولادهم ويتعلموا وتكون عندهم مستشفيات ومدارس وجامعات. رابع شيء باش ما تكونش la drogue تملا البلاد والبراجات تملا البلاد. براجات في كل مكان و la drogue تقول راهي تدخل من السماء، تقول راهي تطيح علينا من كواكب اخرى، مع ان البلاد محاصرة ب les barrages، محاصرة بالشرطة والدرك والمخابرات. الشعب ما ضحاش باش تكونوا انتم السلاطين وملوك وامراء وهم عبيد وخماسين. والله يا اليوم غير فيه جزائريين غير يترحموا على الاستعمار، يترحموا على الاستعمار، لان امام الاستعمار كان يقول لك هذا كافر ومستعمر وفرنساوي وقاوري ونصبر، اما انتم فحثاله من حثالات البلاد وليتوا مستعمرين الشعب.